كاين واحد المرحلة اللي أغلب الناس تنساها، اللي هي مرحلة الجيت كابل. الجيت كابل هو شيء مهم باش تجي الارموار تاعك باهية وديزاين باهي، هذا هو الجيت كابل. الجيت كابل مخدوم هكذا، عندك واحد السنات هكذا وين تحط لي كابل تاعك. كاين الموديل هذا والموديل تاع البالي. هذو لي موديل اللي يجي فيرتيكال، جيت كابل فيرتيكال. كيف يتنصطالا؟ انه من البانو دو براساج اللي شفناه في الفيديو اللي فاتت، كيف نلحقوا الكابل بالبانو دو براساج، نهزو لي كابل تاوعنا نفوتوهم على الجيت كابل ويمشيو معاه حتى يروحوا للسويتش. الجيت كابل يرولي ما بين البانو والسويتش باش تجي الارموار منظمه. هذا في الموديل تاع اللي فيه السنات هذاك. وفي البالي نفس الشيء، انك لي كابل تاعك تولي تجيبهم بالطريقه هذه، تولي تجيبهم من تحت من داخل الارموار وتعاود تخرجهم هكذا باش كي تجي الارموار تاعك على برا تبان ديزاين باهي وتبان خدمه منظمه، زعما تبان خدمه منظمه. اغلبيه الناس تيفيتي هو رخيص ما يسواش يعني.